سهرنا ونام، سهرنا ونام، عكتافو نحن خفينا. كل يوم في أمل، في أمل جديد يمكن يتحقق، ضوء الشمس جاي، نوره عم يدفينا. شو فرحنا وبكينا، شو حلمنا وتمنينا، حبينا وتحبينا، أيام الحلوة اللي عشناها. جمعتنا الصدفة وصرنا رفقة على طول بقينا، والأمل سهرنا ونام، عكتافو نحن خفينا. كل يوم في أمل، في أمل جديد يمكن يتحقق. Surprise! Hi, mommy. I miss you so much. دخيل اسمه رب العالمين، يعني بيقطعها من قرنيه بيوصلها من قرنيه، بس هالمرة بسرعة استجاب الحمد لله. خلونا نكون واقعيين، المشروع فشل ونحن عم نحاول نوهم حالنا بانه في امل. Surprise! يما لبنى، يعني يا ريتك مبكرة بالجاي، كنتي تعرفتي على الشباب أكثر. يلا ستي جاي الأيام وإن شاء الله بتعرف منيح على الكل. المهم هلا بفهم من كلامكم إنه الفرحة صارت فرحتين، هي إذا اعتبرتي إنه جيتي فرحة. لك جيتك عيد بالنسبة إلي، وإنتي حسابك عندي عسير. يامو يا موتين كمان هيك بتخبي علي؟ لك خلص والله اتركيها، لحق علي، أنا اللي قلت لها إنه ما تخبر حدا. المهم هلا احكوا لي، عم تشربوا متة بغيابي ولا لا؟ لكان كل يوم متة بعسل على الصبح. ايه بس ما بتسمعني، هم مجروحين. رايحة عليكي غنية التايمين، رح ابقى اسمعك اياها بعدين. خلص وليكي اليوم حتنامي جنبي. معناتها ساندي رح تنام عنا بالغرفة أنا وسارة. بتعرفي الشغلة؟ والله اوقات بتقترحي اقتراحات هيك باللا شعور بسامحي. عن جد انا فيني نام عندكم كمان صبايا؟ امانه. ما شاء الله حولكم، يعني ولا كأنه هي بنتي. الليلة بالذات ساندي ما بتنام إلا جنبي. بس مامي أنا جاباني نام جنب الصبايا. ايه شو بكم ضوجتوها للطفلة؟ خلوها هي تختار. عن مين بدك تنامي حبابة؟ رح نام جنب الكل. سارة، ميرا، سارة. تعال. فيقوا يلا. Oh my God، ما بيعرفوا شيء، ما بيعرفوا يفيقوا. ساندي، هي انتي؟ فقتوا اخيرا. انا اضطريت اعمل هيك لانكم 3 ساعات ما عم تفيقوا. Bonjour، يلا يلا تعالوا نعمل صبحية، تعالوا يلا يلا. Bonjour. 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 هيك لكان عم تبعتي وراي وتراقبيني، عم تصوريني وانا قاعد مع بنتي. لك لهون وصلت معك؟ انا مو مشكلتي انك تقعد مع بنتك. هلا خلي كل شيء على جنب. هلا لخطر ببالك تعملي مشكلة بأسوأ وقت عم مر فيه بحياتي، مع اني حكيت لك عن المشكلة اللي صارت اليوم بالمكتب. لا دخل اليوم ولا دخل امبارح بيبي، انت عم تقولها عنا مشكلة هالقد قدها وحضرتك لسه فارد ايدك. يعني لو انا اللي طالبه المصاري كنت لقيت 700 مليون الف حجه، بس لما غيري بيطلب المصاري يا بيبي اطلب تعطى. بس ما في مشكلة، ما في مشكلة. فعلا فعلا ما في مشكلة. لحقت المي قبل ما تغلي. ايه منيح مشان ما تفصل. لك مو تفصل، تقطع بيقولوا. تقطع، ايه okay. هاي الصبايا برا وعم يلعبوها لساندي، كله تمام. بتعرفي تقبر قلبي، ما بتتخيلي قديش مبسوطة بجيتها. واضح حبيبتي، طاير عقلك بجيتها اكثر مو طاير عقلك فيني. لا وليه؟ شو هالحكي؟ انت بتعرفي انه انا طاير عقلي بجيتك. بعرف. بتعرفي امبارح على اول سؤال كنتي خفيتي ونمتي. على فكرة أنا امبارح من كتر مالي تعبانة والله العظيم ما حسيت، بس إذا بدك الصراحة في سؤال هيك سألتيني إياه بس حسيت جوابه طويل، قام عملت حالي نايمة. لبونة، أنا بعرف إنه أنا قصرت معك بالفترة الأخيرة. الفترة اللي مرقت فيها بطلاقي ومحاكم ما كنت حابة أدخل أي حدا فيها، فاعذريني عن جد. بعرف يا عمري، بعرف ومقدرة كل الظروف اللي مريتي فيها، بس لا تاكلي هم، لأنه دادو كانت عم تخبرني عن أحوالك أول بأول. ويا ستي أنا مثل ما أنا، ما تغير علي شيء، الحمد لله. أنت بتعرفي إنه شغلي بدبي كثير صار منيح، يعني ما عاد عندي وقت فكر ابدا. فلوس طبعا. هلا عن جد غير السفر والمصاري والشغل، بعرف انك ما تجوزتي وهذا احسن شيء عملتيه. طيب القلب شو وضعه؟ عم يدق على الفاضي الله وكيلك. شو كنا نقول بزماناتنا؟ ناشفة. هي هي ناشفة. والله ناشفة. ليكي لا تقولي لي نازلة زيارة قصيرة. وحياة عينك ماني طالعة من هون من البلد إلا تقليع. منيح هيك؟ طمني ما رح نقلعك. لك صحيح شو قصة هي ريهام؟ حكت لي دادو، لك يخرب بيت قلبها، هي مو كانت رفيقتي؟ كانت رفيقتي وصارت مرت أبي. يا عين ويا ليل والله. احكي لي احكي لي شو القصة؟ لا تفكر بيبي انك تراضيني بكلمتين. لا لا خليكي، انا رح افتح. ها اهلين غزوان. صهري الغالي، الله لا يحرمني الهي. لك انت شو جابك لهون؟ انا اللي طلبت منه يجي، عايزه موضوع كثير كثير ضروري. تفضل. كنت عرفان يا صهري انك رح ترجع ثقتك فيه، اساسا انا ما بزعل منه شو ما عمل فيني. يعني معناها انا ممكن اطلب منك اي طلب وتنفذه، صح؟ صح؟ ليش شو بدك من غزوان؟ ما تجاوب. طبعا بنفذه وبالحرف وحياتك. عال، اذا رح اطلب منك تاخذ اختك وتطلعوا سوا من بيتي. بيبي انا طالع غير اواعيي، ولما ارجع ما بدي اشوف حدا منكم. بيبي فهمتوا؟ طار البيبي. ما في مشكلة، ما في مشكلة. يا طير يا مسافر لا وصل لهذا الكلام، ميت حبيبك قلة والليلة بد ما ينام، والعشرة ما تهون إلا على ابن الحرام. بس وليه؟ لا تخليني اغلط عليكي، اصلا احد اهم اسباب انتقالي من المنزل بهالسرعة هو صوتك انت وعم تغني، هذا عدا عن قلة ادبك باختيار الاغاني. لا تنسي انه انا كنز وصوتي كنز. هلو شي، شيلي المزح، عن جد بدك تروحي لعند عمتك؟ خبرتي الصبايا؟ لا هلا رح شوفهم انا ونازلة. ما بدي اسرع قرارك، بس انت حبيبتي نحن كلنا لازم نطلع من البيت، انا بعرفها لنور، مستحيل تقول انا تعبت او تستسلم، بس الحمل صار كتير تقيل عليها. معك حق، الفرق بيننا وبينك انك اقوى حدا فينا. ليكي حبيبتي، ما بدي تفكري اني عم بعمل هيك حتى حرض حدا فيكم، انا عم بعمل القرار اللي انا شايفته صح، وانتو تصطفلوا. انا رايي من رايك، قلت لك شو الفرق، نحن عودنا حالنا نتعلق بقشة. يعني والله ما بعرف، يعني إذا بدي أقول لك صدفة رح تصدقيني؟ أكيد لا. إيه طبعًا مو صدفة. يعني أنت بدك تحاول تفهمني إنه لسه في بنات بتصدق هيك شيء؟ مستحيل. هلا ما بعرف إذا في بنات بتصدق، بس ما بيهمني، هذا أسلوبي لأنه أنا. يعني أنت عم تلمح لي عن مواصفاتك؟ خلص مبينة. مبين علي أجدب ما؟ لا ما في حدا أجدب، بالعكس مبين حدا ظريف، لطيف، مهضوم. ايه خالصة الأمور، تفضلي وصلي. لا طلبوا لي سيارة من الأوتيل. ايه ما هن حكوا معي، أنا بشتغل على تاكسي بعد الظهر حسب الظروف يعني. كذبة بعرف مبينة. لا على فكرة هي أكثر مرة بتكون حقيقية. ايه قبرني الأناكوندا، تفضلي. خلص خلص أنا بحكي معه، بس أنت أهم شيء ما تقولي لها معك حق ومدري شو، هي وهاد بلاهن نور. ليكي حبيبي، هلا أنت بتعرفي إنه دادا مو أنا لئيمة، بس يعني في عندها وجهة نظر بهالقصة وأنا ما بقدر. على شو عم تتوتوتوا؟ يا مو يا خيتي على شو بدنا نتوتوت؟ ليش أنت بتعرفي نحن بنخبي شيء على دادو؟ أها، معناتها عم تحكوا بنفس السيرة. ليكي دادو، أنت بتعرفي إنه أنا مستحيل أجي ضدك صح؟ بس اسمعيها للبنى، عندها وجهة نظر. ليكي ميديا حبيبتي، هن كلمتين صغار ورد غطاهن، قد ايه معقول يكون زعلك من فادية هو انطباع لحظة؟ بتعرفوا لو أي وحدة فيكم محلي كانت عملت أكثر من هيك وانقهرت أكثر من هيك بكثير. وقت اختلفت معه كنت متأكدة 100% أنه مستحيل يترك بنتي معه لولا. لك فهمت فهمت، بس هلا الفكرة هي اللي عرضت عليه تاخدها ولا هو اللي طلب منها؟ حبيبتي نفس النتيجة، بسبب انحرمت من بنتي. ايه بس بسبب رجعت شفتيها لبنتك. يا سلبوسة حياتي. مامي. شو يا مامي؟ مامي ممكن نروح مع هلا؟ لوين؟ رح نروح على بيت عمتها ومعنا كتير كتير bags ورح نرتب خزانتها الجديدة. قلتي لي عمتها وكتير bags؟ الله يسترنا من هلا. يا حبيبتي. يا الله يا صبايا، قلت لكم أنا قصص الوداع ما بحبها، هاي العواطف المشلخة ونحضن بعض مو تبعي، بس تصيروا ببيت جديد خبروني وأنا بجي بزوركم. هلوشة أنا ماني قدرانة، ماني حتحمل غيابك، أنا ما في حدا بالبيت بفش لي خلقي غيرك. على أساس أنا اللي رح أتحملها، إيه ما كنت أقدر أهددها إلا فيكي. إيه لا، أنت وين رايحة؟ أنت عن جد ما بتنعطي وش. نور هذا الشيء اللي عم تعمليه ما رح يفيد بنوب. وأنتو واقفين عم بتودعوها؟ لا، وعم بتساعدوها بحمل الشناتي؟ نحن ما عم نودعها، هي عم تودعنا. بعدين يعني قرايبتك وبتعرفيها، فكرك ما هلكنا فيها حتى نقنعها تضل؟ يا نور ما رح ينفع، أنا اتصلت بعمتي وخبرتها إني جاية. إيه ارجعي دقي لها وقولي لها مانك جاية، ماشي؟ قولي لها نور ما خلتني. وأنتو شو؟ تفضلوا، مثل ما نزلتوا الشناتي ارجعوا طالعوهم، يلا يا شاطرين. تفضلي قدامي. ايه يا ست هلا، شو مفكرة حالك عم تعملي؟ يا حبيبتي يا نور رح يصير هيك عاجلا أم آجلا. يا سلام. هلوش لا تزعليها منك. الظاهر ما حبيتيني، مع انه امبارح وصلت يعني ما لحقتي. لا بالعكس، بس مو انت المشكلة. اوف. الو، اهلين طانت ريهام، بدك يعني بخدمة؟ ماشي bye. شو بدها هاي؟ بدها يعني بخدمة. معلم بس وحدة hot chocolate، بس تكون باردة لو سمحت. شو بك اختي؟ خلينا نطلب لنا الشغلة، هيك عم يضيع الوقت على الفاضي. لك غزوان شو صار لك؟ حمل حالك واختفي. اختي كل ما تقيلي اختفي بدي اختفي، ما عاد بينت على الخريطة. غزوان عم اقول لك حمل حالك وامشي خلصني، قربت تصل البنت. بالضبط، هي فرصتها. لك فرصة شو يا بني آدم؟ عم اقول لك قوم حمل حالك وروح. يا اختي أول ما تجي برمي شباكي عليها بنظرة وحدة بس بصطاد لك إياها. بدك تصطادها يا كازانوفا زمانك. قوم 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 خلصني قوم. لك صدقيني هلا الوضع غير، الطبخة صارت جاهزة. لك أنو طبخة يا غشيم؟ أنو طبخة يا فهيم؟ عم اقول لك أنت ما عرفت تطبخ هالطبخة لما كنت قاعدة أنا ببيت البيبي، هلا لما تقلعت صرت بدك تطبخ مثل العالم والخلق يا فهيم؟ قوم قوم، أصلاً هذا كله كان بسببك. بسببي؟ أنا شو دخلني؟ ما أنا لو كان في عندي أخ مثل العالم والخلق ما كان صار فيني هيك. يلا قوم انقلع قوم. ماشي رايح حنقلع، لا تهنيني بشي، اشربي أنت ال hot chocolate الباردة، تهني فيها. معقول يكون في مشكلة؟ تسلم ايديك. واحلى كاسة نسكافيه لاحلى قمر. على فكرة مانك مضطر تنطر، يعني لا تفكري مثل هدول المغتربين اللي ما لهم خلاق. لا لا أنا ما عندي شيء أصلاً، بعدين اكتشفت لك اكتشاف. هات لشوف. كنت دائماً بفكر إنه أكيد في فائدة لانتظار الأوراق الرسمية شي 6 7 8 ساعات. حلو، وشو طلع معك؟ طلع معي إنه في أطيب من كاسة النسكافيه بالعالم. حذر شو؟ كأنك عم تحاول تفهمني بأنك معجب فيني بس بطريقتكم هون. هلا أنا متأكد إنه عندكم نفس الطريقة بس بالإنجليزي، وإذا في كتالوج بنمشي عليه بالحرف. شو؟ أنت شو عم تحكي؟ إيه ايه والله يا نور، طلعت القصة كلياتها براسي. براسي براسك ما مهم. هلا المهم ريهام، بس ركزي معي شوي، فيكي تحكي لي بالتفصيل شو اللي صار؟ لك يا حبيبة قلبي، مثل ما قلت لك، هذا التاجر أبو طالب في له مصاري مع أبوكي، والواضح إنه هو مبلغ كتير كبير. راح على الشركة وعيط وسب وخانق قدام الموظفين كلهم. عم اجى أبوكي على البيت بتفشش فيني. أوف، لهالدرجة وصلانة مع بابا؟ هذا يلي درينا فيه، يعني أكيد صاير شيء فظيع مع أبوكي لحتى ما عم يقدر يسمع ولا ربع كلمة مني. أنت بتعرفيني، يعني أنا إلي تم ياكل مالي تم يحكي. بتعرفي أنا قديش بحبه للبيبي وبخاف عليه، يعني ما بيهون علي يزعله أبداً. طيب إمتى صار كل هاد؟ اليوم. وتخيلي يعني أنا اليوم كنت عم حاول أقنعه إنه أنت لسه ما بلشتي شغل بالشركة، طيب خلينا نبيع الشركة، طب خلينا نبيع البيت. لك تخيلي إني عرضت عليه حتى نبيع البيت اللي نحن ساكنينه، بس ما رضي. نور مشان الله ساعديني، أنا مالي غيرك، أنتي بتعرفي أنا قديش بحبه للبيبي. مشان الله ساعديني، يعني احكي معه، طيبي خاطره بكلمتين، الله يوفقك. نور نور نور، لا تتركيني نور نور. بالعكس انت شغلك كتير حلو واكيد عندك خبره بهالمجال. هلا ليكي، هي عندها خبره و experience قوية بس بغير مجال. ما شفتيها وهي حاطه تويتي ما احلاها؟ ليه تتركيني انا يلي احكي؟ ما شاء الله، يعني انت اللي عندك CV طويل عريض بالمحاسبه. هي ما رح ترد عليكي حبيبتي، حتخلي فانزاتها يردوا عليكي. لك انت شو مفكرة؟ هي ميرا شخصية كبيرة كثير. ايه شو بدك؟ شو بدك؟ ما خبرتي ليش نور بدها تجي معنا؟ قلت لكم يلي بعرفه، نور طلبت مني انه نجتمع كلياتنا. ها سمعتي شكلها وصلت. شبكي نور؟ فيكي شيء؟ ما عجبني صوتك على التليفون. شبكي؟ الصبايا اللي بدي لكم اياه ممكن يفاجئكم، بس هذا قراري النهائي ومستحيل اتراجع عنه. تخانقتي انت وحسام؟ الموضوع بخص الشغل. هلا مو مهم قرارات الشغل، المهم نفهم شبكي انت. انتوا بتعرفوا انه بابا هو كان الداعم الوحيد لمشروعنا، واللي ما بتعرفوه انه سمعته بالسوق عم تهتز، وانا لازم اوقف معه. فخبرت حسام وقررت بيع الشركة. يعني فيكم تعتبروا انه مشروعنا تأجل يمكن لوقت تاني، فبدي اياكم تسامحوني. له له يا باطل، ليش لمر قاعد لحاله؟ زعلان كمان؟ عم bore، ما في شيء اعمله. لك يلعن ابو ال bore، طب ليش قاعدة لحالك؟ هون وتحت كل البنات قاعدين بغرفهم ولا حدا لا عم يحكي معي ولا عم يلعب معي. اي اصطفلوا، انا جاهزة، شو ما بدك بنعمل. تنزلي على السوبر ماركت نشتري اكلات طيبة؟ لا عندي كثير، بدي شيء مسلي. fun fun مسلي. شو رأيك نلعب طميمة؟ موافقة، بس شو يعني؟ طميمة يعني أنا بخبي وشي بطم وأنتي بتتخبي، وأنا لازم أفتح دور عليكي ولاقيكي، شو رأيك؟ okay بس بشرط، أنا بطم لأني أنا كتير شاطرة بالتدوير وأنتي بتتخبي. إيه موافقة، ماشي. أنا بتخبى وأنتي فيك تدوري علي بكل غرف الصبايا، بس بشرط ما بتغشي وبتفتحي عيونك بس أتخبى. وهلأ بتغمضي وبتعدي لل10. okay يلا. 1 2 3 4 5 6. والله كنت عارفة إنه رح يصير هيك، والله. الحمد لله أغراضي لساتهم مضبوبين بالشناتي. انتو شو رح تعملوا؟ أنا حكيت مع رفيقتي بالمول، بس قالت لي إنه جابوا شاب جديد يشتغل وأخذ تويتي، وقال بعد فترة بدهم يجيبوا ماشا والدب، وعدتني يعطوني واحد منهم. إيه حظك وبعرفه، أكيد رح يعطوا دور ماشا لحدا ويعطوها دور الدب. هلا وقته هذا المزح، مو شايفتينا نحن بورطة؟ سارة حبيبتي لا تزعلي، حتى الدب رح يطلع حلو عليكي. رهف متخبية هون عنكم ما صح؟ غلبتك، متخبية برا، صرنا 2-1. طيب ماشي، بس هلا انت بتطمي وانا بتخبى. ماشي، والصبايا حيلعبوا معنا مو هيك يا صبايا؟ لأنه ساندي عبالها تلعب، وإذا ما حتلعبوا معها حتدور على رفقات غيركم. لا أنا مستحيل أقبل بهالحكي بنوب، أنا وساندي best friends. يلا قوموا نلعب صبايا، قوموا. أنا حكيت مع حسام بدون ما تعرف نور، بس بصراحة ما نصحني أبداً أفتح معها السيرة. يا مو إذا صحيح هالحكي يعني هيك بدنا نتركها؟ أكيد لا. أنا بفهمها لنور، هي محملة حالها ذنب أنه أبوها هيك صار معه، بس أنا ما بعرف من حد هالفكرة براسها. هلا مو هذا المهم، هلا المهم إنه نحن نبقى حواليها ونطلعها من هاي الحالة، بدنا نعمل أي شيء. المشكلة مو بس بنور، كل وحدة من الصبايا عاملة مخطط وعم تفكر لوين بدها تنتقل. هلو هلو، شو خبروني؟ حكيتوا بشو؟ لك لا، أنا كنت قايلت لها فكرة لدانا وقلت لها بخبرك أنا بعدين. بس اوعكم تفكروا ترجعوا تحكوا مع نور ولا بأي طريقة. يمو يا خيتي، لا أكيد لا. اسمعي لقلك، أنا كنت عم فكر بشغلة تانية. شو هي؟ لا مو رح تحاولي، بدك تمري أكيد. خلينا نجتمع هيك مرة أخيرة كلنا قبل ما ننتقل من البيت. طيب بكرة المسا بحاكيكي بنتفق أنا وياكي وبنحط موعد، بركي بتصير الظروف شوي أحسن. ما في شيء اسمه ظروف، أنت ودادو بالأساس رفقات ونحن ما رح نقبل غير تضلوا رفقات. يا ريت يا ميرا، شكرا كثير لك، ما بتعرفي قد جيتك لهون بتعني لي. أنا اللي ما بعرف كيف بدي أتشكرك حبيبتي. يلا ناطرينك. okay bye حبيبتي، bye. لك إيه سوسو؟ ايه هلا كنت معها. غراض ساندي والله نسيتهم، دقيقة دقيقة للحقها. لك لا معك معك. لك ولا شي، شفت اثنين بالطريق شبهت عليهم. اي يلا يلا okay bye bye هلا. والله مانك قليلة يا فادية. بابا حبيبتي، لا أنا ماني موافق. بعدين كيف تتصرفي أنت هيك تصرف بدون ما تسأليني؟ حتى حسام هلا وقت بده يجي بدي عاتبه، كيف بينزل إعلان عن بيع الشركة؟ لك شو عم يصير؟ بابا طول بالك، وبعدين حسام ما دخله، يعني أنا اللي طلبت منه. ليش؟ ليش لحتى تطلبي منه هالطلب؟ بعدين تعال لك، انت شو عرفك بجية ابو طالب لعندي والحكي اللي حكاه بالشركة؟ حكوا لي موظفين الشركة، سمعوا اللي صار. معناها صار اللي توقعته، الكل صار عم يحكي بهالقصة. بابا طول بالك، تقبرني، لك كل شيء إلا زعلك يا أبو النور، ما في شيء ما بينحل. دخلك هلوش، أنت مو جزء من اختصاصك هو برمجة ال application؟ هاد بالضبط اختصاصي. يا عيني عليكي، لأنه في وحدة من رفقاتي عم تفتح مكتب هون، بقى قالت لي اسأل عن هذا الاختصاص. مكتب برمجة يعني؟ يمكن أكثر شوي، إذا مهتمة لحتى أوصلك فيها. والله يا ريت، بكون ممنونتك، نحن مثل مو شايفة بهالوقت بأمس الحاجة للشغل. يعني عن جد مثل ما قالت لي ميرا إني رح بلش أشتغل محاسبة بالشركة؟ طبعا حبيبتي، أصلا وين رح يلاقوا أحسن منك؟ بس يا ريت تعينوها مسؤولة عن حساباتي بشغلي الجديد، هيك بلكي بقعد بتأمر فيها شوي. شو بدك شو؟ يعني ميرا وسارة رح يشتغلوا بنفس الشركة اللي هلأ عم تقلي لي عنها؟ إذا لساتك متحملة الفكرة، إذا لا خبريني لحتى إلا من هلأ. أصلاً هلوش مستحيل تقبل تشتغل بشغل وما كنت أنا معها، مو صح؟ هلا هو مو كتير صح، بس أهم شيء تصبح بخناقاتك أنتي ومرمورة الأمورة. فوت حسام، حدا حكى معك؟ ايه في حدا حاكاني وشكله معتمد، وحتى ما عنده مشكلة بالسعر. مفترض نحل القصة بأسرع وقت. حسام، أنا ما رح بيع. أنا هذا المقر اشتريته وعملت له ديكور من شان مشروع نور. يا حبيبي يا بابا، أنت اشتريته وأنت لازم تبيعه هلأ لتحل مشكلتك. كرمالي بكرة الموعد؟ بكرة. مستعجلين. طيب فوتوا رح أعملكم قهوة. تفضل أستاذ عصام. Wow amazing، انت عن جد فنانة. هلا قديش بياخذوا معك شغل؟ انبسطت انه عجبوكي. مثلا هي اخذت 4 أو 5 ايام. بدي اتعلم اعمل مثلهم واقول له لبابا يعمل لي big gallery. يا سلام، لكن من بكره بننزل بنجيب الاغراض وببلش علمك. هايات يا حلوين، يلا ساندي خلينا نروح نتمشى شوي. Sorry mom، انا مشغولة مع رهف. ايه ما بنتاخر مامي. Okay بس ممكن تروح معنا رهف؟ No حبيبتي، no way، لانه رهف طالبتها لبنى، مشان هيك خلينا نروح. يلا. Okay مامي، بس ما تنسي رهف، deal من بكره. Deal. يلا مامي. يلا يلا قولي لها bye. Bye bye. حبيتي؟ طلبني على الموت بنبيك، شو سمعت اني مطلوبة؟ ايه طبعا، ليش نحن عنا اغلى من رهوفة لحتى ما نطلبها؟ هو رهوفة مو ناقصها غير تسمع كلمتين حلوين ليكبر راسها، هي من عدا شي حاسة حالها كنز. الله يسامحك، ليش انا مو كنز؟ بيطلع لي. شوفي لأقول لك شغله رهوفه، انا بس كنت بدي خبرك اني لقيت طريقه لحتى كل البنات يكونوا مع بعض. حكيت مع رفيقتي وقلت لها عنك، وهي طار عقلها انك رح تكوني معها بالشركة. عن جد؟ يعني كلنا مع بعض؟ كلنا. اسمعي رهوفه، بدي نبهك على شغله، لا تعملي مثل الجراره هديك. اسمعي، نور ما بدي اياها تدرى شيء ابدا، انتبهي. لا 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 عندي. دندون، ما في داعي تنبهيها لرهف، انا بعرف كل شيء. كثير منيح إذا هيك، معناها تفضلي ست نور، خلينا نحكي بالموضوع على رواق. أنا بكل الأحوال كنت أحكي لك كل شيء، ما فيني أخبي عنك. لبونة، أنا ما بعرف كيف أتشكرك على كل شيء عم تعمليه للصبايا. ولو يا نوارة، أنا وأنتي واحد. في شيء لازم تعرفوه، وبس تجي ميديا رح خبرها عنه. الشركة تقريباً انباعت، ولازم ننزل بكرة ونلم أغراضنا. طب okay، ممكن تقعدي شوي خلينا نحكي وتسمعيني؟ رح نقعد ونحكي، بس خليني أخلص من كل شيء قبل. طولوا بالكم صبايا، شبكوا ليش عم تضبوا من هلا؟ خليني ضب أغراض مكتبي على مهلي لبين ما يكونوا وصلوا. مو اتفقنا من امبارح؟ Just wait. ميديا تعي شوفي بنتك. Hi guys، ليكو شوفوا مكتبي، ليكو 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 هال highlighter، ليكو كثير كثير، ليكو هالكتاب ما احلاه. Wow حبيبي هذا مكتبي انا. No no no, it's my desk. صباح الخير. صباح النور. Hi صبايا. يمو شوفي ما تقولي لي تأخرت. اهلين لبنى. اهلين. Oh my God، اكيد تاخرتي، لعولي قلبي. طولي بالك طولي بالك. صباح الخير. اهلا، صباح الخيرات. شو وصل الزبون؟ لا ما وصل. كيف لكن قلت لي وصل؟ مو لبنى انت هيك حكيتي لي؟ هلا وصل ولا ما وصل؟ شو عم نلعب؟ يا خيتي وصل وصل. وينه؟ ليكو انا حضرت الزبون الجاي يشتري الشركة. يمو عم تسرق فينا الايام، عم يمضي العمر فينا، والامل سهرنا ونا عكتافونا احنا خفينا. كل يوم في امل، في امل جديد يمكن يتحقق، ضو الشمس جاي. جمعتنا الصدفة.